شد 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 شد. واو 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 واو، حيدوا الطريق. سلام les amis، معكم امين دريف ومرحبا بكم في la chaîne جديدة مات تي في مسلسلات. كما كيعرف البعض واللي ما كيعرفش، انني عندي واحد la chaîne وحده اخرى اللي سميتها مات تي في رياكت، اللي مختصة غير بال anime، les séries والافلام. Mais داكشي المغربي غادي نخبيو في هاد la chaîne الجديده. la chaîne القديمة كنت déjà درت فيها سميتو في رمضان كنا درنا عش الطمع وسميتو وراس الجبل، كانوا تمشاو، كانت تفاعلات، الناس جاو يتفرجوا. mais كما كنت شرحت في الفيديو القديمه، l'audience ما كانتش هي هذه. كانت l'audience الاولى جات تشوف les animes، شوية جات l'audience ديال المسلسلات المغربيه. donc فضلت نفرقهم باش كل واحد يلقى خاطر. صحاب les animes يبقاو في les animes، وصحاب المسلسلات المغربية يبقاو في la chaîne ديال المسلسلات. واخر مسلسل درناه هو ديال كاوان، donc كاين في la chaîne الاولى. donc mais دابا غادي نديرو كاع المسلسلات المغربيه، غنديروهم في هاد la chaîne. واول مسلسل غادي نبداو به هو مسلسل فرقه محاربة العصابات، حيت كانوا شي وحدين خلاو لي commentaire بغاوني ندير réaction ديال هذا المسلسل، donc قلنا نبداو به. غادي نبدا بواحد ثلاثة المسلسلات، mais اول واحد غنبدا به هو فرقه محاربة العصابات، اللي bien sûr كيما عارفين ما عارف عليه حتى شي حاجه. donc يلا كيبان لي دريس الروخ في التصويره، donc غادي نمشيو نشوف. قبل ما نبداو، غير باش نشرح لكم شنو كاين في يوتيوب، غادي تكون la version على حساب المسلسل. كاين المسلسل اللي يقدر يدوز كامل بلا strike بلا والو، mais كاين مسلسلات كما كندير في les animes كندرق شوية سميتو الحلقة كتقسم بشي لقطات باش تقدر دوز في يوتيوب. ولكن ما كايناش censure فين كنحطهم باتريون، donc اللي بغى يتفرج l'épisode بال réaction ما كاين حتى شي censure حتى شي حاجه، يدوز الباتريون. راه درت pack spécial باش ماشي تدخل تبغي، حيت كاين les animes، كاين الافلام، كاين les séries بحال Game of Thrones، Squid Game واللي بحالهم، mais كاين pack spécial غير الناس اللي باغيين يتفرجوا في المسلسلات المغربيه. donc راه كاينين les liens كاملين في ال description. وقبل ما نبدا ما تنساوش ديروا معاكم واحد abonné، like، partage. donc حاولوا هاد la chaîne جديدة نطلعوها، واي حاجة بغيتو، شي مسلسل، المهم غيكونوا افلام مغربية حتى هي ياك، mais غنتكونسونطرو على المسلسلات. غنمشيو بشوية بشوية ونشوفوا ديك الساعة شنو اللي غيتمشى مزيان. so let's go. انت داكشي مزيان. نعاس ليا معاك، نعاس اخاي دريس نعاس. الله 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 الله، هاد l'alarme شحال خايبه. صافي طيب معاك. اش كاين؟ او كيتفكر ولدو ولا هو فين كان صغير، ثم قتلوا ليه ولدو. ولدو هذا. تفكر ولدو هذيك، تفكر ولدو. ياك اما مراتو تا هي قتلوا ليه مراتو ولدو. اش داكشي بنتو. من هادي؟ من انتي؟ ماشي معايا في الدار الاخرى، هادي دابا هادي دار وحده اخرى ياك. انا شحال ليا بنتو جبان صغير انا. ولا كيف؟ سير خسر وجهك. لا دابا ليا نفس الدار يمكن. هو فاق بوحدو، هي فاقت بوحدو، ياك؟ يشوف. مراتو ولدهم مات، صافي ولد مات وهي فاقت تقاد الحوايج. هذه شحال خايبة، اخيب حاجة توقع للاباء والامهات. عاوتاني زور، الله يهديك. مسكينه كتفيق ديما الحياة تصيب. ما كتوقفش هنا، الحياة خاصها تستمر ولازم باش تستمر. قولي لي حتى لين غتبقي على هاد الحال؟ علاه الولد هادي 10 سنين باش مات. 10 سنين، واو، ناري. لا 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 لا. ولدي ما لا. ماتش. ناري. انا مازال كنحس بيه عايش. كما شفرو ولا شي حاجة. الولد مات، مات الله يرحمه. قلت لك ما ماتش، انا مازال تنشوفه ومازال تنحس به، باقي كنشم ريحته في حوايجو. هاك شم، هاك هاك شم شم. بركة بركة زود بركة. فين باغا توصلي بهادشي؟ قولي لي فين باغا توصلي؟ عرفتي اش خاصك؟ انا هاد الحوايج ديالو غادي نحيدهم من هاد البيت. لا لا لا، انت اللي درتيها، انا غادي نموت. عافاك احمد، هادي هي البلاصة اللي باقي كنحس فيها راني عايشه. راه ماشي سهلة. اش كيصحاب لك؟ سهلة ليا تا انا. ما كنحش، ما حش بيك. واش هو ماشي ولدي؟ طرف مني من كبدتي. هذه هي الحياة، الله اللي بغاة الله عطاه. دابا شنو طرا؟ واش كسيده؟ كفروا شي بالله. شفروا ليها. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، رجوع لله. ولا شي واحد شدو وانتقم ومشى قتل ليه الولد. هذا كان عزيز عليه les chevaux. يلا صافي، خليها تقاد الحوايج صافي. طلبي له بالرحمة، الرحمة الله يرضي عليك. 10 سنين هادي باش مات، وفي التصاور اللي مبينين راه غتكون عنده داكشي 13 ولا 14 عام. شكون انت عاوتاني؟ هو دابا. الو. الو. سي سعداوي، لاباس؟ اش اخبارك؟ كلشي مزيان؟ هي في البوليس. اسمح لي البارح ما قدرتش نجاوبك، كنت en soirée ودخلت معطلة. لا هادي بان لي هادي هي المافيا. امدرا داكشي اللي هضرنا فيه فين وصل؟ اش داكشي اللي دويتو فيه؟ هي سي سعداوي. الله يخليك. واخا متفقه معاك، ولكن هاد الساعة راه انا المعلمة. ياك؟ المعلم كبير على راسنا وعيننا، ولكن هاد الساعة انا اللي كاينه. راه في حالي في حالو، راه ما كاينش شي فرق. ما عرفتش كيفاش غادي نقدر نقولها لكم. هي تقتل شي واحد باش يفهمو. لا، اللي كاين هو راني دابا مدروكه بزاف، واقفة على السلعة وال client كيتسنى. لا لا، السلعة ديالاش؟ شوف المعاملات من بعد راه كيف ما مولف مع المعلم، كاين حتى شي حاجة غتبدل. الله يعطيك الستر في هاد اليومين، ما تعطلش عليا. يلا اتفقنا؟ يلا دير. خليتك على خير. دير خدمتك. لا لا. شكون هذا؟ شكون نتوما؟ بوليس، عصابة. أنا على البوليس، ولاية الأمن. اش كتشوف؟ السيدة جالسة خدامة. اجي الشاف، اجي. اجي اجي. القضية ديال القصريه ديال الذهب فين وصلتوا فيها؟ خدامين عليها شوف. إيه، فين وصلتوا فيها؟ تعطلتوش؟ دايرين جهدنا وان شاء الله يكون خير. فين وصلتوا فيها؟ مزيان. فاش تسالي دوز عندي. شوف واحد التوقيع ديالك في هذا الملف. ديالاش؟ شنو هادشي؟ واخا. ستيلو واجد. قرا مزيان، قرا، انت باغي تجيب تسيني. يلا دوز عندي من بعد. واخا شوف. الله الله تخنزير. ادريس الروخ والله بوليسي ديال بصح. شي قهوة الله يرضي عليك. يلا ويلا شفت ما عندكش نسبريسو في البيرو صاحبي؟ ديرها تما عندك. احمد زهيد. هو يعيط له. يلا جاوب الشاف، جاوب الشاف. الو. باش الو؟ فينك؟ حنا مازال كنتسناو. جبنا معنا البزناز اللي شدينا البارح. يلا. هو اللي عيط عليه ودار معاه. كون هاني حالين عينينا مزيان. جبت معايا كريم والدراري. مزيان. واخا دوز عندي البيرو. واخا غير ندخل البيرو نجي لعندك انت الاول. يلا سلامه. بغا كلشي يجي عنده البيرو. فين هي القهوة؟ زايد. ها؟ زايد هذا. وشكون من غير؟ والله حتى كيحلم بك. كيفيق كيبان لي السيسل. سبحان الله كنبان لي غير في تماره. يعلم الله شنو موجد ليا. يلا. بغيت تقول شنو موجد لينا؟ حاجة انت كتلصقها فيه. شي حاجة عيط ليه. صحيبك تعطل. ها هو جاي. الو فينك اصاحبي؟ صاحبي راه قريب ليك، وكنتي غتشري عليه بواحد الكسيده اصاحبي. قطع قطع صاحبي طلق، انا كنتسناك في مسلك وانت تعطلتي عليا. طلق اصاحبي. اصاحبي قطع، راه قريب اصاحبي، قطع قطع. طيب ها هو يدير كسيده. يلا يلا سير بينا. معطل هاد السيد. انتوما واقفين قدامه راه يجي غيشوفكم. oui chef. مع من كنتي كدوي في التليفون؟ هو نهضر معاه. فين واش تتعطل؟ ها هو جاي، يلاه هضرت معاه. واخا رد بالك، عندك يقول لك راسك دير هكا ولا هكا. يلا قطع السيرفي راه غادي تفرشو. صافي قطع قطع الشاف، هو جاي. صافي قطع. يلا بيتزا نابو. نص ساعة وانتم مخليني منشور هنا. بيتزا. راه كنهضر معاك اصاحبي. جبتي الفلوس؟ جبت لي محال غطول في هاد الخدمة نتاعي. خويا طلع الفلوس لا ما تعطلني. الخدمة ماشي منك، من هذوك اللي مسافطين لك. ارى الفلوس. تستيتي بزاف، طلع لي الموجود وخليني ندور في حالي. اش غديروا نتوما؟ غتبقاو تفرجوا ولا عاد تتبعوه؟ دابا جيبو معاك ودير لها فين تكون، ها هي عندك. اودي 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 واجري سربي. رجع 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 رجع. ويلا صح. يلا سربي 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 سربي. الله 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 الله. عندك الاخر يديرك. خلعو خلعو الله يصدق مطيحك. هاي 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 هاي. الله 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 الله. حبسوا الطريق حبسوا الطريق. وانا غيهرب عليكم. رايك سيده. هو غيضرب خلف. سي شوف ليه. أوه. يلا سير شد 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 شد. الله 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 الله. واش بدات تصاعد جبدت شي بيتزا. المتهم يلوذ بالفرار. القنطرة ديال ال train. المنطقة الصناعية حي المحمدي عين السبع. الله الله الله. عين السبع، تحية الأخ محمد. زين عندك واحد الدري صاحبي. أنا محمد زين عندك. شو واقع؟ شدوه شي واحد من الدراري ديالنا الجداد. اي برقق به شي واحد البوليس. تعاون معاهم باش يشدوه. كنقول لك ديما مابقاش تصدعني وانا كنفطر. الله الله الله. خليه يجد الخبار حتى من بعد. واش باقي دير؟ هرب ليهم الدري قافز. يقفز حتى هي ما غاديش يقفز اكثر من البوليس. قلبوا عليه، الا مازال ما شدوه شدوه نتوما وجيبوه. الله الله الله، علاش شدوه نتوما؟ اي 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 وين نجي نفطروا معاك حتى حنا. صحيبك هرب، واش انا اللي هربت؟ واش شفتو عندكم نتوما اللي خليتوه يهرب؟ تكاد في الهضرة عرفتش كتقول. لا راه عنده الصح. شوف غادي نعاودو نسولوك، ولكن هذه المرة نبغيك تركز معنا مزيان في الاجوبة. شوف ما شاف داكشي اللي عندي راه قلتو لكم البارح. ما فيها باس، غتجلس غتعاود لنا كلشي ونقيد. يلا. صاحبي ما درتو فيها ما يصلح. شحال هادي وانت كتعامل مع هاد رشيد؟ شحال كتقدم من عنده؟ يلا زربي. واش كي livrer لك غير الحشيش ولا الغبرة حتى هي؟ لا بيتزا حتى هي. هادشي راه جاوبتكم عليه شحال من مرة. عاود سيدي مكلخين وعاود قول لينا. حاشا الشاف. حاشا هي اللي طلقتينا. يلا صافي ندوي الشاف نجاوب. شحال هادي وانت كتعامل مع رشيد؟ ماشي بزاف، قل من عام. شحال بالضبط؟ شي 6 شهور تقريبا. ملي كنتي كتقدى قبل؟ عند واحد خونا سميتو الروبيو. علاش ما بقيتش كتقدى؟ واو علاش الروبيو؟ ماشي غير انا ما بقيتش كنتقدى عنده، بزاف ديال البزنازه بدلوه برشيد. علاش؟ رشيد كيجيب سلعه نقية ورخيصه. والله الله. وفين نقدروا نلقاو هذا الروبيو؟ في درب الحجر. ما بقاش كيمشي عنده. سيريا صغيرة سميتها نابولي. كلشي كياخذ. كانت مقيده في الصندوق ديال الموتور. هي هذيك. علاش هاد خونا كي livrer بسميه ماشي ديالو؟ والله ما عرفت. شكال هاد القضية؟ الحشيش ولا الغبرة حتى هي؟ غير الحشيش. وبيتزا quatre fromages. فين غادي نلقاو رشيد؟ والله الشاف ما كنعرف، والله ما كنعرف عليه شي حاجة. فكر مزيان. والله كنت عارف شي حاجة تنقولها لكم الشاف، والله ما عارف. كيفاش كنتي كتواصل معاه؟ دابا التليفون. التليفون عارف. شكون اللي عرفك عليه؟ واحد البزناس صاحبي سميتو قوريطه. وهاد قوريطه يعرف هاد رشيد مزيان؟ ولا حتى هو ما كتعرفوش؟ لا عارف الشاف. نقول دابا مضروب بعامين. يلا يلا سيروا عنده للحبس. التليفون ديال رشيد. تليفوني راه عندكم. راه تليفونك عندنا. فين النمرة؟ عندنا تليفونه. كان وقولوها من الصباح. دابا غتسيني على هادشي اللي قلتي وغتهبط لتحت. تسنى نوبتك. وانت لتحت فكر مزيان لا تكون نسيتي شي حاجة وما قلتهاش لينا. ونصيحة، فكر مزيان. شي حاجة غير جي قولها لينا، حيت الا مشينا حتى عرفنا حنا مشيتي فيها. فهمتيني؟ فهمتك. عطية سينا على الاقوال ديالو. يلا يلا سير دابا عند الاخر الكبير راه كيتسنى فيك. oui حسن فينك؟ شوف عندي خلي الدراري يكملوا. وانت بغيتك تمشي ليا لدرب الحجر، كاينه تما واحد البيتزيريا سميتها نابولي. نابولي. خذ لي جوج بيتزات. بغيتك تجمع لي اكبر عدد من المعلومات على مولاها. لا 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 ما بغيتش بيتزا. لا ما تهضرش معاه، غير جمع لي معلومات عليه صافي. غيمشي يدوي معاه. انت صافي مشيت. يلا معايا انت. شكون هاد الضحكة هادي؟ شكون اللي كيضحك؟ صحيبنا. فين هاد القهوة هادي؟ بزناس. من التليفون يبان لك بزناس. oui رشيد، ياك لاباس واقع؟ راه شدو فلان. بشوية عاود لي بشوية. رشيد شوف فين تغبر، ما تقربش للدار. وانت نهضر معاك ما تقربش للدار، لو وصلتي لتما راه غيقتلوا عليك. يلا سير غبر سير. هادو ياك ما هو مول البيتزا، مول البيتزيريا، مول البيتزا. هذا حسن. انا خصني نقيت السميات عاوتاني، ناري راك كنبدا ننسى. لا حسن غنبدا ننسى عاوتاني على السميات. شهونا في بيتزا تا هما. صاحبي شاف ديالنا بيتزا العظيم من الشوفه بين البيتزا بنينه، عطاكم الله الصحة. صحتكم اسيدي. قول لي انتم ولاد البيتزيريا؟ لا سيدي انا خدام. من المحل فين هو؟ وعلاش كتسول؟ والله ها كنضحك معاك ما كتخلعتي. شرب شي حاجة؟ لا ما يحتاجش. مرحبا. سلم على الروبي. اها مبلغ. تاكل مزيان اصاحبي. وكيفرشها اصاحبي. الشاف ديالو. الو ها الحاج عمومتي. حتى انا امي والله الا توحشكم، راه دفعت ال congé مازال ما سناوهش مازال. الو الروبيو. واحد كيسول فيك. واخا امي غير يعطوني ال congé نجي للبلاد، راه انا توحشت بني ملال وتوحشتكم. اما واش فين ما نهضر معاك هذا مش هذا ماشي بوليس. عاوتاني بلاتي بلاتي امي الشاف ديالي بلاتي امي. سلام سلام سلام. واش كتسمعني ولا لا؟ شوف غبر تتصل بك، انا اللي غنعيط لك. رشيد ما كيسمعش هضرتي. يلا سير غبر. واش انا خاصني حتى نتقلق ونتعصب عاد تفهم؟ ما تتبغيش تفهم بالسياسة. كل واحد فينا حر يدير داكشي اللي بغا. واش انا دري صغير كل خطره بدا تقول لي شنو خصني ندير اخويا؟ ايوا راه بان لي دري صغير. انت اللي صغير مني، انا نطلب منك السماحة. اسمح لي اخويا. واش يسحبك دابا ما بغيتش انا ندخلك للحرفه ديالنا، ال domaine ديالنا صعيب خطر، انت ما تعرفش دوك الناس اللي خدامين معنا شحال صعاب. يلا انا عارف شنو كندير، تعرفني مزيان علاش كان. خويا رشيد الله يرحم الوالدين، انت اللي بقيتي مع الوالدة خليك معاها، قلب على شي خدمة، داكشي اللي دخلتيه خذو انت، انا نصرف على الدار. يلا واش دار معاك زين عليها هذيك اللي ما عمرني نفرط فيها. ايوا قابل خدمتك، دير خدمة. جيتي اخويا كنطرد البال راسك. شوف خلي عندك هاد الامان، هاك خلي هادو عندك، خذ شي حاجة للوالده. يلا تحرك. يلا غادي مار عزيز خواتك. تخرج عليها زيد. ما خلاه تيفطر على خاطرو. عصبوا لينا السيد. حيد من الطريق. تيتي بالا. واش دابا هذا هو حسن ولا شي بزناس؟ بارك الله فيك. واحد الروبيو. الروبيو داير خدمة نقية. مرحبا. سلم عليه. بارد الف. شكون هذا؟ هذا هو خونا اللي قلتي، هو اللي عيط لك على ودو الشعب. شنو بغا؟ قال لك راه بوليس. بوليس؟ سير قابل خدمتك. والله الا مكلخ الاخر بالله. والله الا عصبني. اما هذاك هو حسن اما شي واحد اخر ولا بغا يدير لهم تشويش. الو بغا يبرزطهم. ولكن الاخر راه قال لي ما تقربش ليه. اش داكشي؟ اش بان لك اس؟ هاد خياتنا لاعبين لعب كبير. دابا كون شديناه كون حيدنا بزاف ديال الخدمة. كنا قرابة الشاف ولكن طلع ما ساهلش. طار تتشوف واقيلا ما كتعرفنيش مزيان كيفاش طار. انا ما كنامنش بشي حاجة سميتها الطار. والله لا والله ها هي ما عرفوش طار لهم ما بين يديكم وخليتوه يفلت. اييه بقى مخبيه في الطوموبيل وخرجوا ليه تحت. اش درتو معاه؟ ها l'enquête اللي درنا مع الشاف. كاين شي حاجة جديدة؟ ما كاين حتى جديد من غير داكشي اللي قال لنا البارح. وحسن دار l'enquête على الوراق الموتور وجاب لينا الهوية ديال رشيد. وهذاك الموتور ديال من؟ باش عرفتوه باللي ماشي مشفور؟ تاكدنا سيد العميد. هادي piste مزيانه، دابا عندكم l'adresse ديالو. هادشي اللي رجع لدارهم. لا غادي يرجع، خصكم تعرفوا بلي هذوك الفريخات يعيو ما يدوروا في الاخر كيرجعوا لديورهم، وحتى الا ما رجعش غتحطوا شي واحد تما يراقبوا غادي يبان. واخا الشاب نمشيو ليه دابا، الا ما لقيناش في دارهم انا نتكلف المراقبة ديالهم. لا انت خليك، بغى يبان حدث. غنشوف مع حسن يتكلف. OK chef. سي نجيب نعول عليك في هذا ال dossier ياك؟ يكون خير. ما بلش ما بلش. يلا ما بلش هذا. عول على شي واحد اخر ولا عول على راسك. هو يذوقهم. ضرب لك شي وحدين. شكون هذه؟ من انت؟ عندها بنيته. OK مالها؟ مال بنيته؟ مالك؟ شكون اللي ضربها؟ كاش درتي عاوتاني؟ هضري اش من زبله زبلتي عاوتاني. لا ما انا ضربت، هو اللي ضربني. شكون اللي ضربك؟ هضري شكون ضربك وشكون ضربتي؟ واحد الولد كيقرا معايا في المدرسة. يلا يلا دابا المدرسة دابا. ما جيت تجيبي باباك. لا دابا انا غنجيب ماماك والبوليس. يلا باباك شنو حتى حنا. سير جيب لي التليفون راه حدا التلفازه. لا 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 ناري عايشه بوحدها يا وبنتها. سيري حدا خوك انا غنحطكم دابا تغداو. با بزناس وبا هو الاخر. عاد دي با هو البوليس. اجي شوف بنتك. عسلامة. تبارك الله عليك وباقي عاقل على سميتي. بشوية بشوية ماك مادي مكسيريه. اجي شوف بنتك. هادي ما جيت للدار واش انا الخاطري راك عارفاني فين كاين. صافي قطعي قطعي من بعد ونكملوا الهضرة. لا راه بنتك هي. ما يتسالك. والله الا تبارك الله عليك راجل ديال الدار ما عندي ما نقول. سيري معاه انت راه بحال بحال. واخا لالا الا ما خرجاتش ليا شي حاجة في الخدمة هاد العشية غادي نجي بكري. صافي شي مشاكل دولادك ما قداش عليهم بوحديتي، بارك عليا غير الهم ديالك. وصافي قطعي راه عندي الخدمة. صافي صافي قطعي. والاخر كيشوفوا غيعرفوا عنده مشاكل في الدار. لا بشي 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 ضربي يديك يا بشوية. يلا هز هادشي كامل ديت نتسلم. هذا عنده شي passé في شكال. مالك راجل؟ مادام عاوتاني شكون من غيرها دايرة معايا تحقيق فين كنتي يومين هادي ما جيتي. وراه بنتك. هادشي غير عندي معاه جوج وليدات. اقول الله يحسن العوان اخويا، هاد الخدمة راه ما سهلة لا علينا لا عليهم. ها انت اليوم الصباح عيطات لي الخوادريه عاوتاني نسات الباب محلول الوالد خرج لي هنا جاب الله لقى الجيران. باقي عيان على هاد المرض كيبرا. والله يصوب. امين. انت موجود؟ موجود اشرف. غنمشيو نشوفوا داك رشيد واش كاين في الدار. غنمشيو بجوجنا معنا الدراري، وراني نستقت مع الدراري ديال الدائرة غادي يتسناونا تما. يلا وبلا فرشه هاد المرة. يلا ياك حسن اللي غيتكلف بهاد l'affaire. حسن كلفتو affaire اخرى راه كيضرب في البيتزا. اياه وعلى خربق لك كلشي. ياه معاك البيتزا حسن، حنا وجه تماره كثرات في كل هضره. يلا الدراري توكلوا على الله. يلا ضربوا بيتزا في الطريق. قول لي الوالد ديالك كاين في الدار دابا؟ غالبا غيكون مع الخضريه. نسالي ونمشي معاك نشوف. عرفتي شنو؟ الا سالينا ندوزو نضربو شي بيتزا حتى حنا ونشوفوا الوالد. وبنتك باغي تجي تشوف باه، وبنتك اللي ضربها الدري ما تشوفهاش. كاين شي اباء واه مزيان تمشي تشوف بات السيد كيف بقى وداك الشيء، شوف بنتك هي الاولى. شوقي، ثانوية شوقي. شكون هادي عاوتاني كتبكي؟ شي عاوتاني مالهم كلشي كيبكيو في هاد الحلقة هادي. لك شكون هذا؟ صباح الخير. كيخلع صباح النور. جابك الله، عاوني في هذا الشيء عافاك. قلنا لك صباح الخير ما سمعتينيش ولا؟ هو راه قالت لك اجي عاونك. ما شتينيش كيف دايرة، عصبني على الطبسه اللي تهرس. كاين شي فطور؟ باقي شي فطور دابا؟ الجوج هادي كاين شي غدا؟ حياة انا يلاه فايق باقي ما حالش عيني، ما عزيزش عليا نقير، انت راك عارفاني. وسير شوف البراد واش باقي فيه شي حاجة. يلا راه خبز حداه. يلا يلا فين البرد ودير ما يطيب. صافي من ناقص انا نمشي نفطر برا حسن. يلا سير بحالك ما تصدعناش. راهي عايش. يلا هو تعطيك فلوس. شنو؟ كيفاش؟ خليها لك كريم. شوف هاد كريم باقي مبغاش يفهم راسو. مليون الف مرة كنقول ليه يبقى يخلي لي حتى ريال، انا راجل وقد براسي. كريم راه خوك ماشي شي حد براني، ولا كان كيخلي لك راه باش ديباني حتى حل الله. حل الله حياة، انا راه برزقي ما وقف لي حتى شي واحد. ناري هذا هو باهم. حليمة ناري هذا هو باهم اللي انا جاية. باك كل شي لعيبة. باك خرجها مني هاد الصباح، كان غادي قلبي يسكت. انت كاع ما كاين هنا، غارق في النعاس. علاش مال؟ راه خرج. حلو خرج الحمد لله لقيتو عند الجيران. وعلاش ما فيقتينيش؟ حيت عارفاك كون فيقتك كون طليتيني. ايديك حياة رب هذاك. ايوا با جلس تقابلوا. يا شوف كتبكي هنا. ويلي هاد الفريال هادي خذي بها شي لعيب. ان شاء الله يليا في راسك وفي الوليد. يلا خدامه عندك هي. حليمة مسكين. هاي حليمة هاي. حليمة مالك يا حليمة مالك؟ والو مسكينه والو. لا والو والو. ما كتبكي يا حليمة؟ والو. اجي جلس اجي. الله الله. خوهم الكبير بوليسي، هي جالسة في الدار مقابله باها، والدري الاخر غيخرج بزناس وغيشدو خوه. نتوما واقفين ليه في باب الدار تتشوفوا فرشه. واه على البرقاق. الله خارج عنده. عبلاتي انا رجاوي داير جيبي جرين بويز. واش لاله الدقان كامل ما سمعتي والو؟ والسيدة راه كانت فوق. سيدي كنت كنتوضا. شكون نتوما سيدي؟ هادي دار رشيد. ايه سيدي شكون نتوما اللي كتسولوا عليه؟ هنا راه باين البوليس. لا سيدي راه يومين ما جاش للدار. شكون نتوما سيدي اللي كتسولوا عليه؟ بوليس. ها؟ والله والله الا هاد الخلعة كاملة شايفها عزرين. لا وليدي حاشا حاشا. ما كتخلعتي يا لاله؟ ايوا سيدي انا واحد المرة داخله سوق راسي، ما كندق على حد ما كيدق عليا حد، وملي دق بابي لقى البوليس قدامي، وبغيتيني سيدي ما نتخلعش. بزاف تخلع. قول لي وليدي اش دار، وليدي اش دار؟ الله الله الله، انت جاي تتسال الفرشة. السبيطار السبيطار. وخويا حسين شنو واقع؟ ما فراسك والو؟ في راسي والو. ترجموا لي الوقت قلبوا على خوك رشيد. تيقلبوا على رشيد؟ ايه رشيد. والاخر كيصور هذاك اللي واقف تما. حشومه حشوم. صافي شد اصاحبي، واش شد، ولكن ما شتيني ما شتك. لا ما تخافش، يلا سير غبر. ندبر على صريف. شوفي يا لاله، الا كنتي مخبيه راه غتجبدي على راسك المشاكل. يا راني قلت لكم اسيدي ما غنكذبش عليكم، راه يومين ما باتش هنا. المهم انا وصيتك، الا بان قول لي يجي لعندنا. يلا صافي الشيء غير على راسو، حنا راه غادي نجيبوه، اللهم يجيب رجليه ولا نجيبوه حنا، تفهمنا؟ بقى لاله هنا. هو يقول لي راه شفتو الفوق، راه هو الفوق، شي حد كاين الفوق. صافي شافو. اي والله يرضي عليك اوليدي، خيرك مغرقنا، ولكن حاجة وحده. اشنو هي؟ بغيتك اوليدي تخدم خوك معاك، ويكون راجل ويتقلب على راسو. لا هي اللي خرجت عليه يا وليدي، وانا ما بغيتوش يبقى مسرح رجليه وضايع في الزناقي. ايوا راه كون كبيرة والخدمة عطا الله، غير هو خاصو يكون راجل. كون خليتيه في الدار وليدي يخدم معاك باش يكون معاك ويونسك ويعاونك. ودي واش عند باه يعاونو ويقابلو، واش انا ولدته وخليته؟ باه على شكون الا حنا الزنقة من غير باه؟ واش عارفاني فاش خدام ولا ما عارفانيش فاش خدام؟ عارفك وليدي فاش خدام. ايوا تلوحيه ليا، ما خايفاش عليه. حنا الخدمة ديالنا صعيبة، والناس انا اللي خدام معاهم صعاب، ما يقدش هو على الخدمة ديالنا. واسمع نقول لك اوليدي. اشنو؟ ها السخط الرضا، خاصك تخدم خوك معاك وصافي. دخلنا عليك بالله اش تدخلي لي السخط والرضا. انا غنقبلو، ولكن ما تجيش شي نهار وتلوميني وتقولي لي علاش خدمتيه معاك. ايوا تيجي الخير ان شاء الله. عاود الخير، هو دق عليك الخير. الله يرضي عليك. صافي امي قولوا له عيط ليا ويدير الله خير. صافي بصح الله يرضي عليك اوليدي. صافي عجبك الحال دابا، فرحانة؟ ايوا دابا شوفي شنو كاين. ما تجيش شي نهار وتندميني يا امي. خلينا ندخلوا عافاك. معك شي حد في الدار؟ شكون معاك في الدار؟ لا سيدي ما كاين حد. واش هو كيبان تا؟ شكون اللي كاين في السطح؟ ما كاين. شكون اللي كاين في السطح؟ ما كاين حد سيدي. راه كاين فوق. حيد حيد حيد. تو جالس كيتفرج تا هو، تا نوض في الاول هرب. واو خونا غيصور. يلا راه في السطوحه. لا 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 لا، هي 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 هي. او هو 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 هو. هوب هوب. اي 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 تضرب. يلا زيد زيد. راي جرين بويز. قاف. يلا جري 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 جري. يلا جري شد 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 شد. واو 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 واو. حيدوا الطريق. هادي زوينة، هادي زوينة زوينة. هو يدخل فيه شي واحد، هو يتلقى لي خوه. او هو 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 هو. لا تبارك الله السيد cardio خدام. منين مشى هذا اللي كان كيشري؟ يلا تلقاو دابا. يلا مشى عليكم. يلا تفرقوا دغيا، بقاو توقفين ليا تما، كل واحد يشد الطريق. جالسين كيتفرجوا. يلا ما مشاو ليه نتوما مشيو للجهة الاخرى. والنظافة من الايمان، راه هي كتبين لكم. والله لا الدنيا نقية. المشيشات. اجي اجي اجي. يلا يلا عاد وصلتو. لا لا بعيد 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 صافي، عاد تسقوا جايبينها بشي مصيبة. عادي ما عرفتوش ليه، ولكن طحتو في واحد يتريني مزيان. صافي والله الا دغيا داز 40 دقيقة. Okay nice nice nice. Okay الحلقة الأولى زويونة، كاين واحد ال suspense. Donc قضية فات business. ايوا واش ما نقارنش انا السيريات بينهم، كيعجبنيش نقارن هادي. غير هو واش غيديروا بحال الاخر، زعما شي يديروا بحال الاخر قبل من كوان. واش دابا هاد ال story واش غيكونوا فيها جوج حلقات ومن بعد يديروا story واحدة اخرى، ولا غنمشيو مع ديك السيدة ديك البزناسه دابا الشافه الكبيرة، واش غتمشي فيها la saison كاملة؟ شحال كاين بعدا من حلقة؟ 10 الحلقات مزيانه والله الا بخير، والله الا مزيانه 10 الحلقات والله الا مزيان. Nice. Okay اللي غيسولني فيه كنتفرج في هاد site فرجه.ma هو اللي فيه السيريات كاملين، هذا ماشي اشهار. والله الا nice، تنقول فينا نقلب على السيريات والله الا كاينين هنا. So donc هذه هي la série الاولى اللي غنلوحو في مات تي في مسلسلات، ومن بعد غادي نشوفوا. Alors داير ثلاثة ديال les séries، هذه فرقه محاربة العصابات. شي دابا فرقه محاربة العصابات صافي داير، واش غادي نديروا بزاف ديال العصابات؟ غيكونوا بزاف، بقى 10 ديال الحلقات je pense pas يكونوا بزاف ستوريات، تكون شي على 2 3 4 ديال story. ومن بعد كاين واحد 12 ساعة بان لي هي pas mal عليها، بانت لي زويونه. ما كنقراش ال synopsis باش ما تسبويلا في شي حوايج، بعض المرات ال synopsis كيشرح لك الحلقة الاولى كاملة. وكاينه هادي ليلي طويل، ليلي طويل، ليلي طويل حتى هي pas mal عليها. Donc هاد 12 ساعة اللي باقي زعما كدوز، يلا مخرجين دابا شحال تقريبا 5 الحلقات، لا 6 الحلقات، 6 الحلقات باقي زعما هادي باقا جديدة. وعلى ما قال لي واحد الصديق ان هاد سميتها brigade سميتو فرقه محاربة العصابات غيوجدوا ال saison الثانية. Donc مزيان مزيان. شوف الله يخليكم عافاكم spoiler، عندك شي واحد يجي يكتب لي ناري اشوف راه الحلقة الثانية غيطرا فيها ولا الثالثة، ناري ما عنديش مع spoil، ما عنديش مع spoil، ما تقول لي والو. شوف خليو commentaire كي جاتكم الحلقة، شكون اللي عجبكم في الحلقة الاولى. ياك شي هذا الا خاصكم شي مسلسل بان لكم تا هو نرياكتيو عليه صافي، وديروا معكم واحد follow وهادي. شكرا الناس اللي تبعوا معنا الحلقة الاولى، ونشوفكم في ال next episode. See you.